يلا يلا، من 7 الصبح لحد الان شغل ما شبكة، تجينا واحد منا منا، 5000 ما تجي. لا لا لا، رجلي اخر جديد دائرة ما تنزرفت. لا لا لا، ما نلقى مصلح، المردت بهالظهري. لا لا لا، ابو الفقر شلون هسه شلون؟ قوم الامر الى الله والواحد القهر يا شنو السالفة؟ من الظهر لسه ادور على مصلح ماكو، خرب حظي، كلها راحت كلها راحت، طارت المصلحين. من ما تريدوا ما 1000 واحد قبالك. ذاك المصلح لقيته والله، ذاك وياه. السلام عليكم. السلام. عمي شنو مصلح باسكلات انت؟ لا والله مال غسالات، يعطيك شو قدام. ما اقرا والله، ما اعرف اقرا. عمي اريدك تسوي اياها بروح ابوك، طقت التار وحيرتني، من الظهر لسه ادور عليك. شلون طقت هاي؟ طقت هاي، هاك رحمه على روح اجدادك. عمي انت جسمك مو مال باسكل. شو تسوي لها بعد؟ تشريب انت. من فلوس هسه؟ من فلوس؟ فلوس ماكو عمي. هاك بروح ابوك صلح لي اياه. تصليحك انت مضبوط؟ مضبوط 100%. اي والله بروح ابوك. هاي ما تصير. شفت تشبايني ما تعرف. هاك عمي باي شيء، اي شيء، هاك هاي دقه اي شيء. تعلمني بشغلي؟ يلا عمي يلا يلا، ما علمك يلا. 70 سنة انا بالباسكل. هذا اللي ما يصير. اي والله رحمه على اجدادك سوي لي اياها. خادم انا. جات اول واحد، اول مرة اشوف حياتي انت مصلح تقول وتفتح لي برغي، افتح لنا بالسبانه عمي، سبانه 15 ما حبيبي ما عندك. عليك انت. يلا يلا أوقف خادم. شغلي. يلا اطق على مايك يلا. انا ماشي. ما ادري ايش عجب ليش هيك، ما ادري. خل ارفعك يا جبتة انت شلون تنسى. يلا عمي سوي لنا بروح ابوك. انا كنت حتى اروح للبصره للعماره للناصريه، ليش هيك ما ادري؟ عظمة. مو باسكل. ليش جارجر؟ شنو عمي ايش بيك ايش بيك؟ شو زنجيلي ويمشي، شنو الجارجر؟ شنو يعني محرك على المحرك؟ شنو؟ محرك محرك وسابقنا يعني بالجارجر والبنات يركضون على ورا الجارجر، قاعد جارجر. ادري انا كنت رقم شين 130 جيتك انا امشي 130. ابو عقيل. ليش اربع عقل؟ قاعد باسكت عمي شاد له محرك بطاني ياباني. كيف؟ بين عليك انت خوش ولد وما تكذب. شو تريدني؟ ليش بالك تكذب اني؟ عمي قوم من هنا. ليش أنا عمي؟ كذبت علي هواية اول ما اجيت لحد الان. ليش عمي؟ هذا باسكلك. لا عمي عمي. وتوكل بالله. طبعا انت اوقف، خل احكي لك، اول شيء انت قفاصه، ناس دجالك تريدون بس تخطون عمي امشي الوادي. من هنا. والله من قضيت عمري من الاول ابتداء ابوي اشترى لي امشي لا باسكل كسر على راسك هسه. تشوف مال التالي ذا ب 5000 تسوي ب 7000. امشي. قفاصه انت عمي امشي لا عمي من هنا لا تقفاصه. تكسر على اي لا تتدفع عمي، يلا لا تتدفع لا يلا تتدفع حباب. لا تتدفع. روح جرب تانك الشرجي. لا تتدفع تدفع. باقي المور من حب الفات رد الله.